جهاز شفط الهواء واللحام من شركة برودو جهاز سهل جدا، حجمه صغير، اي حد يقدر يستخدمه، مش محتاج اي تكنولوجيا عالية. هو مجرد انك تحط المنتجات بتاعتك في كيس عشان تحفظها من الضرر، وهو بيبدأ يشفط الهواء من الكيس وبيبدأ يروح لاحم. شفط هواء والحام معنى صح. فكرة الجهاز كله تضغط عليه، في عندك شفط الهواء واللحام، وفي بس الحام لو انت عايز تعمله شفط هواء والحام، او بس عايز تلحمه من غير ما تشفط الهواء. بتبدأ عملنا شفط هواء والحام، بيشفط كل الهواء اللي موجود في الكيس، وبعد كده بيبدأ يلحم لك الكيس بحيث انه يحافظ على الكيس بدون هواء. في منتجات، في مواد غذائية، في خضروات، مجرد ان ما يكون في هواء واصل ليها مع الوقت بتبدأ تتضرر. انت حفظته بالطريقة دي بتقدر تحفظه لمدة كبيرة عندك، بتحطه مثلا في الفريزر، بتحطه في التلاجة عندك، بيتحفظ معاك وبيقعد مدة كبيرة. الجهاز جدا عملي وسعره مناسب.